الحمد لله. الحمد لله الذي هو الأكرم، الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين الذي بعث في أرض مكة حينما كان الظلام منتشرا والظلم مبديا نواجذه، فأرسل الله سبحانه وتعالى نبيه لإخراج الإنسانية المتسكعة في الجهالة ولإخراج الناس المنغمسين في عبادة الأصنام إلى الله سبحانه وتعالى. أيها الأفاضل، لا شك إن هذا العصر يحمل في أحشائه كثيرا من الخطر نحو العرب. إنني اليوم أخاطب هؤلاء العرب الذين لا يزالون يظلمون على أولئك المسلمين المؤمنين الذين قاموا بنشر الرسالة المحمدية في تلك الأرض، وإن هؤلاء الظالمين لا يزالون يتعاونون على الإثم والعدوان ضد المسلمين المنتشرين في العالم كله. أيها المسلمون، إنكم تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أخرجوا اليهود والنصارى من جزيرة العرب. يعني إن العرب لا تجوز لأي فرد ينكر الله سبحانه وتعالى أن يسكن ويتبوأ في تلك الأرض. إن أرض العرب ليس لأحد إلا للذين يؤمنون بالله سبحانه وتعالى، ولا لأي فرد وإن كان يريد العمل، وإن كان يريد الصنعة، لا يجوز له أن يسكن أيضا في تلك الأرض، في تلك الأرض. ولكن إنني أيها الإخوة أقدم أمامكم قول ما قال أمير الشريعة فضيلة الأستاذ ولي الرحمن. إنه ذهب للعمرة إلى الأرض المقدسة، فإنه شاهد أن هناك العمال اليهود إنهم كانوا يقومون ويعملون ويشتغلون بكل عمل لا يكون له. إنهم يؤمرون على السقاية، إنهم يؤمرون ويعملون على خدمة المعتمرين والحجاج، رغم أن الله سبحانه وتعالى وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخرجوا اليهود من جزيرة العرب. ولكن يا أيها الناس،
إن هذا الحاكم الذي تقول ويسمى بمحمد بن سلمان، وكذلك أبوه سلمان بن عبد العزيز، إنهما يعتبران ضد المسلمين، حتى إنهما ألقيا ذلك الإمام الذي صدع لله سبحانه وتعالى، الذي أظهر كلمة الحق أمام الباطل، فإنهما ألقيا وراء السجن، حتى إنهما رمى بالمنظمة إخوان المسلمين بالإرهاب والتطرف والعنف. فيا أيها الناس، علينا وعليكم أن ندعو على مثل هؤلاء الحكام الذين يعاونون أولئك الحكام الذين يسيطرون على المسلمين في أرض الشام وأرض فلسطين. ولا شك إن محمد بن سلمان وسلمان بن عبد العزيز إنهما يعاونان في هذا المجال، حتى إنهما يتصافحان مصافحة حارة هؤلاء الحكام مثل ترامب وكذلك حافظ الأسد ومشعل الأسد. وإنكم تعلمون إن ترامب وكذلك نتنياهو إنهم قد تكلما فيما بينهما أن أرض فلسطين لا تكون إلا لإسرائيل إلا لليهود، وأما المسلمون الذين يعيشون في تلك الأرض في أرض فلسطين فإنهم يخرجون. وأما المسجد الأقصى سيهدم، سيقلع من الجذور، وهيكل السليماني يبنى في تلك الأرض. وفي مثل هذه القضيات الجمعاء إن هذا الحاكم يعني محمد بن سلمان وكذلك سلمان بن عبد العزيز إنهما يعاونان. فيا أيها الناس، عليكم وعلينا أن ندعو على مثل هؤلاء الكفار الذين يظلمون على المسلمين.